ما كانش مؤثر. ما كانش مؤثر. ما كانش مؤثر. ما عرفتش حنا. عرفتي علاش؟ لان حنا كنا شادين الكره، هما كانوا كيتفرجوا. المغرب اللي كان شاد الكره، هما كانوا كيتفرجوا. باش غيأثروا وهما كيجريو ورا الكره. كيجريو ورا الكره. ما كانش هذيك تيكي تاكا باش غيقولوا لا ولا لا، حنا اللي درنا لهم تيكي تاكا. كلشي دابا كيحلل المنتخب المغربي. مشاو دابا حكا لاول مرة في التاريخ منتخب كيدخل جميع العناصر ديالو زايدة على برا. دابا هادشي اللي لقاو، ما لقاوش زايدة على برا، زايدة على برا، ولكن ومن بعد راه مغاربه. راه مغاربه. كيفاش زيد على برا؟ نتكلموا، نعطيو ال pourcentage ديال les joueurs. ال gardien de but منين؟ لا، مشاو حيت بونو لقاو زيد مونريال، ولكن راه كبر هنا في المغرب. راه كبر عندنا هنا في المغرب. وناحي. تعلم هنا. وناحي منين؟ حتى هو هنا. ايوا. هما داروا مشاو حيدوا اناحي وزادوا الطالبي وزادوا. شوف، حنا ما نحسبوش معاهم. مرابط. مغاربه. حنا مغاربه. هادو مغاربه. صافي، l'équipe nationale عندك حق تلعب فيها المغربي يكون فين ما عايش. غير concernant les meilleurs كيجيو. concernant النتيجة ديال المنتخب المغربي ضد المنتخب البرازيلي، une question كانت لروماريو من صحفية برازيليه. قالت لك البرازيل ضيع جوج نقاط، قال لي مع من لعب؟ عرفتي شكون؟ قال لي راه حنا on doit s'estimer. هما اللي لعبوا. هما اللي لعبوا، هما اللي ضيعوا. ولكن قطعاتو، ما بقاتش، قطعوه، ما والله الا قطعاتو. اي راجل. ما كملتش معاه. c'est la vérité، هما اللي تعادلوا بزز. حيد لي l'action ديال انا ما تكلمت على الماتش، l'action ديال فينيسيوس. حكيمي تما ما غاديش يماركي، لان كنعرفوا la force ديال فينيسيوس ولا متبعوا مع ريال مدريد، c'est toujours ouvrir l'angle ويقلب. dans ce cas غتسد عليه اليسر وتخليه في la couverture كون دارها عيسى ما غاداش تماركا. mais l'essentiel première mi-temps تسيدنا وكنا نكونوا au moins 2 ولا 3-0. كون ما تماركاش ال but ديال التعادل كنا نزيدو مازال. كون خرجنا رابحين في العيناوي كان naïf في ذاك l'action، لان فينيسيوس عنده قلب وحده، كيديك la gauche يمشي لك la droite، كان يدير l'angle mort. l'angle mort هو خليه يدير اللي بغا. غيدير centrage ولا ديوب. ديوب. يخرج، ما خرجش. ما خرج. دار يدور. هذا هو. c'est la faute اللي ولكن انا اللي يهمني انا في المنتخب ولا الشخصيه، كيبان لك اي كيخافوا منه وربحنا. انا نكذب عليك ما تكلمت من المنتخب الوطني، الحاج مزراوي يعني قيمة مضافه. واش شفنا رافينيا؟ لا. ما شفناش، ما كاينش. بحال كنقولوا داروا petite poche، زيد عليها le prodige يعني mais l'aisance. انا اللي انسان ال premier match في l'équipe nationale officiel في la Coupe du monde، كيفاش كيمشي يطلبها من عند بونو ويخرجها، راه il faut le faire. ويدريب تما. mais il faut le faire. هنايا كتكون واحد la confiance اللي كبيرة بزاف، تبارك الله تبارك الله. بالنسبة لهاد الفرق كلهم اللي شفت، c'est le احسن وسط terrain اللي شد دابا هو ديالنا de loin. انا sur tous les plans، récupération. اسبانيا غنتكلموا عليها البارح، ما باينوش مزيان. باقي البرتغال، شوفوا هما عندهم milieu terrain مزيان، شوف. مزيان. c'est offensif، très offensif portugais، mais المغاربة la دارت score ان le petit 100% il a gagné les duels. يعني ديال غير واحد النقطه، واش غتفقوا معايا فيها ولا لا؟ هاد المونديال هذا انا بان لي غير c'est l'exploit ديال les gardiens de but. انا راه شفت ديال السعوديه. هذا البارح. شفت ديال السعوديه. ديال الكاب فير. ديال الكاب فير، ديال السعوديه. ديال الكاب فير. عرفتي هذاك هو رجبل. سبعه. وديال الكاب فير تسقيان. لا، les gardiens de but هذا العام هذا. كاب فير. زعما des gardiens de but sortent des ballons. c'est le travail. اه oui، فوزين غادي نتكلموا عليه ونتكلموا على هاد. كاب فير شحال قلتي لي عنده؟ 40 عام وكذا، يلاه عيطوا ليه دار. فين ما ضربوه كيلقاوه. فضيحه. problème de gardien de but ورجعوا ليه، رجعوا ليه، هو راه دا la retraite ديالو. ولكن دابا راه المشكل قالوا لي اجي. tu sèmes le doute، راك tu sèmes le doute في l'équipe adverse، كيولي هذا كي غنديروا معاه. imagine. من ما ضربناها كاين. imagine هاد فوزين البارح قبل ما يبدا الماتش عنده ماتش 4000 واحد ولا شحال متبعينه في انستغرام ديالو. ملي سال الماتش شحال؟ شي 5 المليون. 4 المليون البارح وصلت، وراتها ليه ديك المذيعه en direct. كان الساعة ملي الله سال الماتش كان عنده شي 2 المليون ونص، ما كانش في اخباره هو. من بعد نفس الشيء المعدي. بوعدي قبل من الماتش. بوعدي. حتى هو كان عنده متابعين، داك الشيء محدود قليل جدا. ملي سالا الماتش وكلشي كيهضر عليه، بوعدي ولا le compte ديالو وداك الشيء مليوني. Il est convoité par les grandes écuries ديال le football. كلشي دابا باغي الخدمات ديال y compris مدريد. من طبيعة الحال. لا شوف، سالا الماتش ديك الليلة لحت لهم واحد l'article في ال groupe ديالنا ماركا، قلت لهم هذا ال profil اللي خاص ريال مدريد. باقي لا سالا الماتش، هذا هو ال profil اللي خاص ريال مدريد. داروا une offre déjà. هذا غير قبل من la Coupe du Monde كانوا. Les équipes anglaises تا هما راه. غير ما نسوش هذا الشيء نتيجة la formation académique، وقضية مهمه، واخا تكون عندك la formation وما كانش عندك مدرب audacieux يلونسي لك un jeune، tu perds du temps. وعاد باش تزيد هو قرايته حتى هي مسهلة عليه. intelligent، coefficient intellectuel ديالو. انا كنت نتمنى معما وكنتمنى بعوف في l'équipe، c'est déjà c'était l'occasion ou jamais ربحهم pour. غير هو خويا عبد الرحيم، كنظن بان normalement effectivement la formation كتلعب دور مهم، ولكن كاين شي حاجة اللي innée. oui، c'est فطري bien sûr. غير ديك كت améliorer انت par le travail. غير هو ديك la confiance c'est pas donné à tout le monde. لا شي حاجة innée راه ولا بدا، ولكن الا ما كانش la formation ما كاين والو. وهذا باش كيفرق اللاعب على اللاعب، راه كلهم تيديروا نفس la formation، ولكن كاين شي حاجة اللي ديال الله. كتكون عندك، ولكن خصك. غير نتكلموا على les attaquants دابا، les attaquants de pointe ولا هذا، راه سي عبد الرحيم ولا فتاح راه عارفين هذه القضية هذه. la valeur ديالهم فاش كتكمن؟ هذا احسن من هذا، داك تيسوق قدا وقدا وهذا، هما بجوجهم des avant-centres. C'est la décision ديال هذاك fraction seconde déjà خدا la décision، لا خاصو الوقت، هنا هي la différence. معلم الشمه فين غيوقف ليها؟ l'anticipation. C'est un don بالنسبة لل buteur، c'est un don. فين غيوقف؟ واش هنا ولا هنا ولا هنا؟ فين غيمشي ليها؟ كتقول علاش مشى لتم؟ راه الشمه. À part الشمه، بالنسبة les attaquants، je crois كانت عندي واحد l'interview دارت مع un avant-centre argentin اللي ما عمر شي واحد وصلوا في فرنسا. فرنسا ما عمر شي واحد وصلوا في les buts اللي marqués، c'est un record. وكانت la question طارت: comment ça se fait كلشي des avant-centres، علاش نتايا؟ قال لي: c'est simple، في les entraînements كنشوف surtout les joueurs de couloir ديالي و les joueurs اللي معايا فين كيلعبوا. par exemple هذا عنده 70 ولا 80% deuxième poteau، يعني هنايا هنا حتى l'intelligence ديال ال joueur، le profil ديال les joueurs ديالو. عندي un exemple، مشينا لتنزانيا و un de mes attaquants هو جبريل وطارا، كيعرفوا الاخوان. اه، جبريل وطارا كان بركان ولعب في اسفي، كان مشى في اسفي. جا كان عنده pneumonie، داتو 3 mois d'hospitalisation ورجع، جا تسوانا في المغرب، كان جانا صيفطنا للمغرب وتسوانا، رجع معنا، لعب معنا le retour et la coupe، premier buteur. Comment tu vois comment ça marche؟ Il a raté 15 matchs, il est le premier buteur. غير فتح تكلم قبيلة. 17 buts، l'emplacement ديما avec marquage، il marque، تعرف يوقف. question ديال l'inspiration، فتح راه كيعرفوا بعرب العربي، الله يذكره بخير، اللي كنسلموا عليه من après sa blessure، راك عرفتي ال blessure ديال les ligaments croisés مشاو لي مع الكاك. Après la blessure، la rééducation، داكشي، ورجع، كنا en difficulté ودخلوه مع l'équipe ديال الرجاء، 5 ماتش 7 buts بالراس، ولكن راه كيتبلاصا لك، هو كيلقاها. Ah oui. هنا c'est l'inspiration، c'est L'inspiration, c'est l'expérience, c'est la concentration, c'est la non-précipitation. بزاف د الحوايج. و en plus le travail spécifique. من طبيعة الحال. Oui راه. Il n'y a pas de travail spécifique ما يمكنش يوقف. Bien sûr، c'est l'intelligence ديال اللعاب. انا نعطيك غير مثال، انا عندي كره وجاي صاحبي جاي en position، بغيت نحط عليه باش يعطي passe ولا يتيري ولا شي حاجه، خصني الا كان يمني خصني نحط عليه غير هنا، كان عسري خصني نديها ليه باش ما نعذبوش. ماشي غنعطيه حتى هو خصو يشدها ويصوبها، وحط عليه هنا ولا حط عليه هنا، على العسري ولا على اليمين. عبد الرحيم، تكلمتي على le travail spécifique، تيقول لك force de forger. On devient forgeron. كنت انا نرجعوا للبلاتيني، les coups francs ديالو، شحال كان كيدير ديال les coups francs في séance؟ 80، 100، 150. مارادونا la même chose. راه كيحطوا les mannequins وكيبقى يضرب. اذا كتولي عندك بحال une routine. لا، شنو هي؟ هنا كنقول لك la répétition amène. l'automatisme. Automatisme. Tu répètes, tu répètes, tu répètes, ça devient l'automatisme. امين لاكي Voilà. تولي ديالك. بزاف الناس اللي كيتفاعلوا معنا في le live ديال البرنامج في المواقع التواصل الاجتماعي، قال لك تكون ضروري ولكن الموهبة والذكاء كتزيد من تالق اللاعب. معلوم. موهبه، كاين شي حاجة ما Un don naturel، شي حاجة عطاك الله. C'est inné. دابا ميسي هذاك غادي تدير les formations باش يولي ميسي؟ لا، هذاك الشيء كاين اللي كيخدم كتلقى كيكون تحسن. عندك داك الشيء ما خصكش تضيعو، كاين حيت الا ما خدمتيش غيضيع. كاين le travail inné. لا. تزاد مع اللعاب la qualité innée وكت améliorer en fonction des capacités اللي عنده واصل لثمانيه، نكمل ليه جوج. وكاين اللي robotique à la Ronaldo، un jeu، un travail robotique، لان il est comme c'est conçu comme ça. كل لاعب même في ال bas âge كيكون عنده واحد ال bagage معين، ولكن faut développer. وشكون هو le responsable هنا؟ C'est le coach formateur. Ouais، c'est le coach. لان كيشوف les lacunes فين كاينين وكنحاول نخدمهم ليه. دابا le travail académique ولا كتخدم individuel، et la préparation physique et l'amélioration technique individuelle d'après le test ديال individuel ديال la personne، اش عنده. فين كاين مكامن الخصائص ديالو في la fiche individuelle. Même à l'équipe A، انا هاد العام je l'ai fait، كاينه une fiche individuelle manque acquis، et à travers les bilans كنتجمعوا مع le staff، اش هذا خصو، واش physique، واش تكنيك، واش و surtout في ال physique. ال physique كدير des groupes، ماشي كلهم كيخدموا la même chose. ما بقى، c'est fini depuis longtemps، depuis longtemps. ولا بالنسبة لل physique على حساب كل groupe. كل groupe. C'est les séries en groupe، وكل واحد، لان ما غيستافدوش الا درتي لهم خدمة واحده. Facile، كاين la puce. دابا la puce. ولا وصل هنا غنخدم مع واحد هنا. غادي تكرفسوا. Mais bien sûr. Tu vas le ralentir. وحتى في la progression ديالو، في le développement ديالو ما تكون، تقدر تكون négatif على داك. كاين اللي وصل ولا زدتيه. حركتيه صافي. Plus d'acide lactique، plus de gaz carbonique، plus ce qui fait dans ماشي تقول. داك اللي عنده ال VMA هابطة غادي يدير l'effort، مع داك اللي عنده الطالع غادي قتلتيه. كيف قال عبد الرحيم، دابا كاينه la puce. La puce خدامين بها. دابا par poste، défenseur ماشي هو couloir، ماشي هو l'axe central، ال milieu terrain ماشي هو l'ailier، chacun travaille في واحد le contexte réel. Les séances d'entraînement ولاو tu travailles dans le Les conditions réelles. Réel. Le global pour arriver au particulier. Bref, sur la difficulté pour se reposer au match. Malheureusement، certains joueurs، c'est vrai، le confort في l'entraînement باش يعذبك. كاين لعابه اللي درتي عليهم غير نص ساعة في l'entraînement ما كاينش. ولكن واحد الحاجة اللي قال عبد الرحيم راه مهمة بزاف، ملي كتكرفس في l'entraînement كترتاح في المقابله. في الماتش كترتاح. انا نعطيك l'exemple اللي قالوا les grands entraîneurs، انا كنشوف surtout فحال فيرغيسون، فحال ارسين فينغر: comme tu t'entraînes، tu joues match. كنتي كت t'entraîner غير nonchalant، راه حتى الماتش la même chose. Autant qu'on s'entraîne، autant qu'on joue. هذه معروفه، فيرغيسون، كاع les grands. كاع les grands coachs. سي محمد روح لي باقي معنا؟ سي محمد باقي؟ اه، باقي معنا. لا، فاق دابا بعدا مزيان. قول لي، عندك شي اصداء على ال météo في بوسطن مقارنة مع نيويورك؟ واش غيكون الجو برد ولا غيكون سخن؟ بطبيعة الحال حسب ما اللي يتردد هنا، الجو غادي يكون احسن بكثير، خصوصا هنا نيويورك عندها درجه الحرارة وعندها الرطوبة طالعه، وهي الحقيقة اللي كتجد من الصعوبة حتى ديال التنفس، حتى انك صعيب باش تمشي واحد المسافة طويلة يعني في الشوارع ولا تبقى خارج يعني la clim. انا بغيت نتفاعل معكم في النقاش اللي الملاحظة اللي درت بان اغلبية اللاعبين ديال المنتخب المغربي ولا حتى منتخبات بعض الفئات الصغرى بانهم جايين من معسكرات او يعني من اكاديميات اوروبيه. والى سمعتي الحوار اللي كان فوزي القجع رئيس الجامعة مع الصحافة الفرنسيه، وطرحوا له هذا السؤال هذا وركزوا على هذا الجانب، قال بالحرف واحد يعني جملة ذكيه، قال لهم بان حنا نقدم مشروع كروي متكامل لابناء الجاليه. هادو مغاربه، كنعطيهم المشروع ديالنا الكروي، كيقتنعوا به، وبالنسبة لهم هو اللي كيلبي طموحات ديالهم. ولا لاحظتي واحد القضيه، يمكن نقولوا كاع دابا حكيمي استكمل تكوينه بالمنتخبات الوطنيه، جاء في سن صغير. يعني كان اتصال به، امن كذلك حتى هو بمشروع واستكمل التكوين ديالو في المنتخبات الوطنيه. لاحظتي حكيمي اللي لها واحد من احسن راه لعبنا la Coupe du Monde قبل ما يلعب في ريال مدريد. مجموعة ديال التشكيلات كما صحيح، ولعب مجموعة ديال المراكز، راه لعب حتى وسط الميدان arrière gauche. وهنا يعني هذا يعني فكرة ذكيه، arrière gauche فكرة ذكيه. علاش؟ بان فعلا كاين خصوصا الان نحن نبحث عن مواهب في صغيرة السن. شوف منتخب اقل من 19 سنة اللي توج في كاس العالم، يعني هذوك الابناء ديال الجالية بالاضافة لاقناع ديال العائلات ديالهم وارتباط ديالهم بما كان بعض اللاعبين، راه الجدة والجد هما اللي كانوا ساهموا في الاقناع ديالهم، وبالتالي امنوا بالمشروع. وثانيا كان ملاحظة كذلك التالق اللي كان الفريق الوطني خصوصا في قطر، خلى هذا الاقبال، خلى هذه الرغبة في كاين بعض اللاعبين الان انهم هما اللي كيتصلوا وهما اللي كيبحثوا. اسم محمد. مختلف البلدان الاوروبيه. اسم محمد. نعم. راه عقلتي على السي فوزي القجع ملي جاب les parents ديال كاع هذوك اللعابه اللي كيلعبوا تما، تعيطوا لهم ولا ما تعيطوش؟ صحيح. وفسر لهم le projet footballistique ووراهم les infrastructures فين غيجيو وليداتهم وداك الشيء باش يتهناو ويكونوا حتى هما مطمئنين على وليداتهم، وهذه مهمة بزاف. صحيح. سي محمد، خليك معنا، حنا غادي ناخذ لاحظتي كنت ديال قطر. ناخذوا الفاصل الاشهاري الصراحة ونرجعوا دائما معكم في الجزء الثاني من برنامج.